تعال أعلمك إزاي تعمل فلوس بسهولة. منصة Content Rewards. طيب يا شباب، ندخل في شرح على طول. اول حاجه نبحث على اسم Content Rewards. ده اسم الموقع يا شباب، نبحث عليه في جوجل، نضغط عليه في اول لينك، بعدها نضغط على Start Earning، بعد كده نسجل دخول بالحساب الجوجل، ونختار الحساب، نضغط متابعه. تمام، هو جايب لك هنا تكتب اي حاجه في البايو، او عايز تسيبه فاضي مش مشكله، نضغط Continue، نختار الانجليش او العربي حسب انت من اي دوله. بعد كده نختار طبعا هنا هشرح لكم طبعا الكليبر او اليو جي سي. طبعا هنا نختار بس اول حاجه هنا، ونختار اي حاجه من المنصات اللي انت هتشتغل عليها، سواء يوتيوب او تيك توك. انا على نفسي هختار يوتيوب. كونتينيو. طبعا المفروض تربط كل الاكونتات بتاعتك هنا، بس احنا هندخل من جوه الحساب ونربطها عادي جدا. تمام، نضغط على كونكت. تمام، هنا بقى هنضغط على كونتينيو، بس هنا قبل ما نضغط على كونتينيو هنضغط على كلمه يوتيوب او جوجل اقصد، نسجل بنفس اسم الحساب على المنصة، ونضغط على كلمة المتابعة. تمام، نضغط على approve. حاليا هو يعتبر سجل كل حاجة في الحساب. طيب كده يا شباب دخلنا على المنصة، تمام، اللي هي contentrewards.com. تمام كده. أول حاجة أنت عشان تشتغل على المنصة ديت هنفلتر في حاجة اسمها فلترة. تمام، في الجزء بتاع الفلترة. طبعا أنا عن نفسي هشتغل على اليوتيوب، ممكن في ناس هتشتغل على الفيس، في ناس هتشتغل على الانستجرام أو الإكس أو حتى تيك توك، براحتك عادي جدا. تمام، بس انت عشان تفلتر المنصات، لو انا هشتغل على اليوتيوب مثلا، هدوس مثلا على كل المنصات دي عشان الغيها، عشان تظهر لي كل الكامبين المتاحة في اليوتيوب بس. تمام كده. طيب اول حاجة دي المنصة. طيب تاني حاجة عندنا حاجة اسمها الستاتوس. يعني ايه الستاتوس ديت؟ يعني الحالة. تمام، الحالات اللي هي الكامبين نشطة او غير نشطة. طبعا هنقول هنا اكتف. تمام كده. طيب عندنا الكاتيجوري، دي كل كاتيجوري، عندك الجيمنج، عندك الميوزك، عندك هنا الرياضة، التعليم، كل الايه، عندك التكنولوجيا، عندك كل الكاتيجوري. تمام كده، المحتوى يعني. في حاجة اسمها هنا الكونتنت يعني ايه؟ عندك حاجة اسمها نظام، يعني الشغل يو جي سي ولا كليبنج. اللي هو كليبنج دوت اللي هو عبارة عن ايه؟ عبارة عن انت مش بتظهر بوشك، انما بس انت بتاخد اللقطات او الفيديوهات اللي هو بيديها لك، تمام، اللي هو الكامبين، وتقصها، وبعد كده طبعا بكل بساطة يعني تمنتجها وحاجة بسيطة خالص، وترفعها على أي منصة وعلى حسب المشاهدات بتاعتك. تمام كده. أما اليو جي سي عبارة عن إيه؟ اليو جي سي بكل بساطة هو إن أنت بتطلع بوشك وبتشرح الموقع أو أي حاجة من الكامبين اللي طالبها. تمام كده، حسب الشروط الكامبين يعني. طيب دي بالنسبة لليو جي سي أو الكليبنج. طيب نفترض هنضغط على اليو جي سي. تمام، في برضو خيار هنا اسمه فلتر، برضو مع الفلتر بتاع المنصات. اول حاجه هو بيقول لك هنا الحملات الجديده اللي هي نيوست. تمام، بعد كده عندنا هايست بادجت اللي هو الاكبر ميزانيه الحمله، وهنا عندنا الهايست اللي هو طبعا اكبر ميزانيه المتاحه يعني في الحمله. تمام كده. وهنا بعد كده عندنا اللي هو اكبر سي بي ام، يعني اكبر ربح على الالف مشاهده. تمام، دي كل الحاجات يعني الخيارات. طيب نفترض هنختار اللي هو السي بي ام، اللي هو اعلى حاجه على الالف مشاهده. تمام كده. في عندنا كذا كامبين، طبعا كل كامبين يعني ايه مخصصة بحاجة واحدة بس. تمام، المهم عندنا مثلا يو جي سي اهو. عندنا مثلا نختار اي كامبين من دول، مثلا نختار اللي هي لونج فورم فورم يو جي سي كونتنت كريتور ريوردز، وبعد كده نختار هنا جوين. بس قبل ما نختار جوين عشان بس نقرا الكامبين صح، هنا بيقول لك يعني تعمل فيديو طويل، تمام، عن المنصة ديت. تمام كده. هو بيقول لك هنا البادجت هي 20,000 دولار، 20K. وهنا عندك برضو هو بيقول لك البات اوت يعني دفعوا حوالي 6000 دولار. تمام، والسي بي ام عالي جدا اللي هو 15 دولار لكل 1000 مشاهدة. تمام. طيب طبعا هنفهمكم دلوقتي كل كامبين بالظبط بتعمل ايه عشان كل حاجة تبقى مظبوطة وتفهمها صح. تمام كده. اول حاجة عندك هنا
الكامبين ديت منقسمة جزئين. الجزء الأول دوت اللي هو لأي حد، الدول مثلا انت عندك يوتيوب او ايا كان منصة، وعندك في الدول كلها اللي هي الغير انجليزي. تمام، يعني ايه؟ يعني مثلا عندك اللي هو مصر والجزائر والمغرب وكل الناس دول، الدول اللي في الشرق الاوسط. اما اللي هي الدول اللي هي زي اللي هي بتتكلم انجليش، يعني طبعا زي امريكا وكندا واستراليا، دي اللي هي الكامبين ديت لامريكا وكندا واستراليا. عندك هنا بتدفع آه يعني هي دي كامبين 10,000 دولار لحد 10,000 دولار. والكامبين دي يعني من 15 دولار. تمام، تدفع من اول 15 دولار على ال1000 مشاهدة. انما المحتوى العربي بتدفع 8 دولار لكل 1000 مشاهدة. تمام كده. طيب نفترض ان ندخل على المحتوى العربي. زي ما انت شايف كده اهو، عندك الكامبين ديت لحد 10,000 دولار. تمام، عشان برضو تكون عارف، اهم حاجة تركز على البادجت. تمام، كل ما يكون البادجت كبير كل ما يبقى فيه فرصة ان انت يعني تكسب قبل ما تجيب لك مشاهدات وكده، يكون انت كسبت المبلغ وكده. تمام كده. طيب بالنسبة إلى 8 دولار لكل 1000 مشاهدة، دي لحد مينيمم، ده المينيمم. الماكس يعني 3000 دولار. تمام، ده الماكس. طيب الحملة دي عشان تقرا شروطها، طبعا عادي جدا ممكن تترجم، ممكن تعمل كده بالظبط. تمام، وتدوس على الترجمة، هيظهر لك الترجمة فوق. فاهم؟ فبيقول لك مثلا روج للمنصة ديت، وبكل بساطة يعني بيقول لك ان المينيمم 4 دقايق، يعني تعمل الفيديو 4 دقايق. وعندك كمان هنا الكامبين بتقول لك ممكن تلعب على اليوتيوب عادي جدا، تعمل منصة على اليوتيوب، يعني الفيديو على اليوتيوب، و8 دولار لكل 1000 فيوز. تمام كده. طبعا دي الشروط اللي هي الكامبين. تمام كده. يعني مثلا هنا الشرط اللي هنا ده اول شرط، وهنا الشرط التاني، وهنا الشرط التالت. طيب اول حاجة هنا واحدة واحدة كده عشان ايه نشوف الشروط المتاحة ايه. اول حاجة عندك هنا بكل بساطة بيقول لك ايه بقى، هنا بيقول لك ان عشان تختار الكامبين الصح، تمام، عندك اللي هو لو انت عاوز تظهر بصورتك او يعني تظهر بوشك او من غير. طيب نفترض انت مش عاوز تظهر بوشك، ساعتها هتبقى كالآتي. انت هتشوف اللي هو الجزء دوت، يعني اللي هو الكامبين ديت اللي هي الحملة ديت. تمام، دي معناها ايه؟ معناها بكل بساطة ان انت مش هتظهر بوشك خالص. والكامبين دي برضو نفس القصة. اما لو انت هتظهر مثلا جزء يعني عاوز تظهر بصورتك انما مش عاوز تتكلم في الفيديو، فهتختار الحملة ديت اللي هي UGC سبلت سكرين. اما لو انت عاوز تتكلم بصوتك ويكون برضو المحتوى بوشك عادي جدا، يبقى تختار الحملة دي اللي اسمها تاكلينج هايد جايد. تمام، دي اللي هي UGC برضو. دي اول حاجة. دي شروط الكامبين يا جماعة. تمام، دول يا شباب شروط الايه الكامبين. في عندك كامبين بتظهر بوشك عادي وتختارها، وفي عندك كامبين ما تظهرش بوشك زي ما انت زي ما انت عاوز. طيب بعد كده طبعا عندنا كده ده الفورم عادي جدا لو انت هشرحه بعدين يعني. المهم بعد كده عشان نفهم الكامبين اكتر، هندخل على كلمة جوين كامبين. جوين كامبين، واحدة واحدة يا شباب كده عشان نفهم كل الامور بالراحة. طيب اول حاجة هنا عندنا الكامبين ديت. بعد ما دخلنا على كلمة جوين كامبين، تمام، ندخل على كلمة جوين برضو كامبين، او دخلنا على الحملة خلاص. زي ما انت شايف كده دخلنا على الحملة. تمام، هنضغط هنا على content rewards. تمام كده دخلنا على الحملة. تمام كده يا شباب دخلنا كده على الحملة اللي هي اليو جي سي او join campaign. تمام، واخترنا نختار بقى اي حملة من دول. زي ما قلت لكم وعرفتكم كل مثلا كل فيديو
مثلا هنا عندك اللي هو لونج فورم UGC. تمام. عشان تفهم الكامبين زي ما انت قلت، انا قلت لك هنا 8 دولار لكل 1000 زي ما وعدتك. وهنا نون انجلش، يعني هنا محتوى عربي زي ما انت شايف. تمام. وعندك هنا بقى ايه، هشرح لك بقى الايه الكامبين ببساطه. انا شرحت لك الجزء ده كله. تمام. ودي ناس عملت اللي هي الفيديوهات، ده جاب 57,000 مشاهدة وكسب 461 دولار، وده جاب 88,000 مشاهدة و620 وكسب 709 دولار، وده جاب 110 دولار وكسبان 880 دولار، وده جاب 48,000 مشاهدة وكسبان 385 دولار، فحاجة جميلة جدا. هنا يا جماعة الCPM هنا زي ما انت شايف عالي جدا، 8 دولار لكل 1000 مشاهدة. تمام كده. وهنا البلاتفورم زي ما انت شايف يوتيوب UGC. وعندك هنا كمان الجزء اللي بعده، ده الجزء اللي انت لما تحمل الفيديو هيظهر لك هنا. بعد كده ندخل في الجزء اللي هو البيندنج اللي هو المراجعة، بعد كده اللي هو الموافقة ان شاء الله. بعد كده لو طبعا هنا الجزء ده بتاع الريجكت اللي هو الرفض لا قدر الله، يعني لو انت عملت مثلا خالفت الشروط او ايا كان بتبقى الفيديو بتاعك هنا. اما لو انت يعني الشروط كلها عملتها صح فبتبقى ابروفد. تمام كده. بعد كده حاجة اسمها analyze، يعني اللي هو التحليل. عندك كسبت مثلا كام على 1000 مشاهدة وهكذا. دخلت مثلا هنا في كام كامبين، عملت كام فيديو او وفي approved كام فيديو. تمام كده. طيب دي طبعا الاكونتات، عشان تربط الاكونتات صح كل حاجة ببساطة هتضغط على كلمة accounts وبعد كده تضغط على كلمة account. وعندك هنا انستجرام تيك توك يوتيوب. مثلا اختار يوتيوب وادوس continue مثلا. تجيب هنا اليوزر نيم بتاع اليوتيوب اللي انت القناة بتاعتك، تجيب اليوزر نيم وتضغط على كلمة continue، فساعتها هيربط معاك بكل بساطة. تمام كده. وسواء أي كان المنصة هتربط عليك عادي جدا. تمام كده. بعد كده عندنا ايه، عندنا الشرح كده كله كده كامل، عشان الشرح كده يعتبر كامل، لكن في جزء بسيط بس هنتوجه ليه دلوقتي، وهو ازاي نسحب أرباحنا. تمام. طب يا شباب، عشان نعرف نسحب أرباحنا بكل بساطة هنضغط على كلمة اللي هي الدولار. في هنا عندك الدولار، او في هنا دولار تضغط عليه. في عندك حاجه اسمها ويزدرو، طبعا ما يجيلك ارباح هنا على المنصه تضغط على كلمه ويزدرو. تمام كده. وبعد كده طبعا لازم تعمل فيريفاي للاكونت، هترفع صوره البطاقه وخلاص كده. انا عادي جدا ومفيش اي مشاكل. ممكن تفتح يعني ممكن تسحب عن طريق اليو اس دي تي، او عن طريق حتى البنك، او عن طريق فودافون. سوري، عن طريق اليو اس دي تي، او عن طريق البنك، او عن طريق البيبال. تمام كده. والمنصة سهلة جدا وبسيطة. ولو عايز أي حد أو في أي سؤال أو في أي حاجة تانية استفسار ابعتولي على التعليقات يعني، وتواصلوا معايا وإن شاء الله أفيدكم بكل التفاصيل. وشكرا جدا والسلام عليكم.